عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اسألوا أحمد صبحي منصور. وهنا سؤال عن الآية 120 من سورة البقرة: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الآية واضحة: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. طبعا هو كده يعني هم قالوا ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. فهم مش يرضوا عنك إلا لما تبقى تبع. النصارى مش هيرضوا عنك إلا إذا كنت تابعا لهم، واليهود لن يرضوا عنك إلا إذا كنت تابعا لهم. خلي بالك أن كلمة اليهود غير بني إسرائيل. اليهود هم العصاة من بني إسرائيل، لأن من بني إسرائيل منهم اللي كانوا كويس جدا وربنا سبحانه وتعالى ذكرهم ومدحهم، يعني ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون إلى آخر آيات كثيرة في هذا. لكن اليهود اللي هم العصاة منهم فقط. لكن جه بعد كده وتغير اللفظ وأصبح اليهود بقى على كل من يؤمنوا بالتوراة. واحنا طبعا ذكرنا كثيرا ان مش كلهم زي بعض، يعني ليسوا سواء. من أهل الكتاب أمة قائمة من أهل الكتاب، يعني من الذين يؤمنون بالتوراة والذين يؤمنون بالإنجيل. ربنا ذكرهم، يعني ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون إلى آخره. هنا ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم، اللي هم الناس العصاة من أهل الكتاب، مش هيؤمنوا، مش هيرضوا عنك إلا أن تتبع ملتهم. وبرضه أنت لن ترضى عنهم إلا إذا اتبعوا ملتك، نفس الحكاية، لأن كل واحد متمسك يعني بالملة بتاعته. في سورة البقرة أيضا: ولن تتخذ الذين اوتوا الكتاب من كل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وبعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك لمن الظالمين. احنا هنا هنربط شو بقى: ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم، ده الآية 120 من سورة البقرة. ولئن اتبعتهم بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين، الآية 145. يعني ده تحذير للنبي محمد عليه السلام ألا يتبع أهواءهم. يعني شوف، خلي بالك، في حق وفي هوى. الحق انك انت تتبع الحق بدون هوى من نفسك. ما هو يعني كل انواع الشرك حاجة فيها حاجات محببة. يعني شوف بقى لما يروحوا الموالد وهيصوا وهيصة وبتاع، دي حاجات حلوة قوي. لكن أن تتبع الحق، دين الله جل وعلا مش فيه لهو ولا لعب. فالدين اللي فيه له ولعب هو الهوى. فإذا اتبعت هواك يبقى أنت خاسر. أنت ليك هوى فإنك أنت تعبد علي أو تعبد الحسين أو تعبد محمد أو تعبد بوذا أو تعبد فلان أو علان، وبتترك الحق. ده معناه أنك أنت يعني ضللت. فربنا حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقال له: إن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم. العلم اللي هو القرآن، اللي هو العلم الدين يعني. ونفس الحكاية برضو لن تبع في الآية 105: وأن تبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. وفي الآية 37 من سورة الرعد: وكذلك أنزلناه حكما عربيا. ده هو برضو القرآن. القرآن من أسمائه يا أخوانا الفرقان، القرآن، الكتاب، النعمة، الحكم. وكذلك أنزلناه حكما عربيا وإن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير ولا واق. دي الآية 37. خلي بالك قبليها 36 من سورة الرعد: والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه. يعني منهم ناس كويسين بيفرحوا بالقرآن ومنهم ناس ينكر ذلك. قل يا محمد: إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو. إليه أدعو، ده أسلوب قصر. وإليه مآب، إليه الرجوع يوم القيامة. وكذلك أنزلناه حكما عربيا واتبعت أهواءهم
بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق يعني مش حد يقيك من العذاب. و في سورة الجاثية 18 19 ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. برضو ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. احنا السؤال كان مختلف طبعا، هو كان بيسأل عن حكاية ولن ترضى عنك اليهود، لكن احنا دخلنا في موضوع حكاية اتباع الهوى وتحذير النبي محمد عليه السلام في الآيات دي كلها من أن نتبع أهواء الذين ينكرون القرآن الكريم. والنبي محمد عليه السلام كانت بتأتيه آيات كثيرة تلومه وتوضح له وتعاتبه على حسب الموضوع. في سؤال تاني عن كلمة سريع الحساب، وصف لربنا سبحانه وتعالى. وفي كلمة برضو أسرع الحاسبين في الآية 62 من سورة الأنعام. واحد بيسأل يعني إيه سريع الحساب؟ يعني كم دقيقة أو كم بتاع؟ هنا معضلة الزمن. شوف خلي بالك، الزمن في حياتنا الدنيا دي معضلة كبيرة جدا. يعني أنا عملت كده، اللحظة اللي عملت فيها دي كده فاتت ما عادتش موجودة، لا أستطيع أن أنا أسترجعها. يعني سرعة الزمن رهيبة جدا. يعني يقول لك إن هي 300 كيلو متر اللي هي الضوء 300 كيلو متر مش عارف في دي الثانية، كلام كده يعني. لكن أنا قصدي أقوله إيه؟ إن مجرد ما تقول حاجة الزمن بتاعها فات. يعني أنت مش قادر تمسك زمن، بمعنى إن هو في زمن ماضي وحاضر ومستقبل. المستقبل يجي لحاضر وبتحول الحاضر إلى ماضي، وهكذا، لأن الزمن بتاعنا زمن متحرك، فاحنا بنمشي فيه. ما تقدرش تستعيد امبارح ولا الساعة اللي فاتت ولا الدقيقة اللي فاتت ولا لحظة ان انا قلت لك فيها كذا، لا تستطيع. احنا ماشيين غصبا عننا في زمن متحرك. وكما قلنا مرارا وتكرارا ان يعني انت عندك كتاب العمر بيولد به الانسان، محدد العمر بتاعه انه يعيش 40 سنة 50 سنة 60 سنة، بينزل ويبدأ العد التنازلي من ساعة ولادته لغاية لما يموت. يعني باقي من عمره دقيقة، نزل دقيقة ديت بقى من عمره 70 سنة إلى دقيقة، بقى من عمره 70 سنة إلى ساعة، بقى من عمره 69 سنة، بقى من عمره مش عارف ايه، لغاية لما يجي لحظة الموت يبقى انتهى عمره. وكل لحظة زمن تسقط من وعاء الزمن تسقط في كتاب العمل. هو عمل ايه بالصوت والصورة، ده كله في الزمن بتاعنا. وده معقد جدا، يعني صعب جدا، يعني خاصة حتى في العالم المادي. يعني العالم المادي اللي احنا عايشين فيه في زمن دوران الارض على الشمس كذا، دوران القمر حوالين الارض كذا، دوران كوكب المريخ، دوران بتختلف الازمنة في هنا وفي هنا وفي هنا الى اخره، لكن كلها ازمنة متحركة. يوم القيامة بقى حاجة تانية، ده خلود ولا نستطيع تصوره. يعني انت دلوقتي مش عارف تتصور الزمن ازاي، لكن يوم القيامة بقى الموضوع مختلف تماما. ما تعرفش هيحصل كله مع بعض ولا لا، لكن انت على اللي هنعرفه زي ما ربنا قال انه سبحانه وتعالى سريع الحساب. فالناس بتعرض، الناس بتتحاسب، الناس من الاول يعني الناس بتبعث، ناس بتحشر، ناس بتعرض، ناس بتحاسب، ناس بتدخل الجنة بتدخل النار. ما تعرفش ازاي، لكن اللي نعرفه ان ربنا في الحساب بتاعه سريع، وده تكرر في القرآن الكريم. يعني والله سريع الحساب جاءت في سورة البقرة 202، فإن الله سريع الحساب الآية 19 من سورة آل عمران، إن الله سريع الحساب الآية 199 من سورة آل عمران، إن الله سريع الحساب الآية 4 من سورة المائدة، وهو سريع الحساب 41 من سورة الرعد.
و51 من سورة إبراهيم. كل ذلك برضو الآية 39 من سورة النور، والآية 17 من سورة غافر. يعني حرصنا ان احنا نجيب بتقول الحساب عشان خاطر نوضح ان زمن في الآخرة مختلف. زمن في الآخرة خلود، وخلود يعني ايه؟ زمن راهن، مفيش فيه ماضي، مفيش فيه مضارع، مفيش فيه مستقبل، زمن حال. طب نتصوره ازاي؟ الله أعلم. شكرا أحبتي، وعليكم السلام.